هلو، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. وطلع لكم فيديو، اشتركوا في القناة وانتظرونا نشر الاشياء الجديدة ان شاء الله. المهم، يوم غدا الاربعاء، كلكم تعرفون، 31/1/2024 راح يكون اخر امتحان، امتحانات نصف السنه. نتمنى لكم طبعا التوفيق ان شاء الله. وهذا التذكير لكم انه بعد، اكيد انه بعد هذه العطلة وكذا راح تجي، راح تستلمون النتائج، وان شاء الله تكونون ناجحين. وكذلك للتذكير لكم، هذه الامتحانات هي امتحانات نصف السنه، انه هي اعتمادها الاكبر على الدخول الوزاري، سواء كنتم متوسطه او اعدادية. بالنسبة للطلاب اللي يسالون، هواي من الطلاب يعني اشوفوا تعليقات كذا يقولون الدخول الوزاري هل يعتمد على نصف السنة او الى اخره. احنا ما انه مثل ما تقول نستنقص من امتحانات نصف السنه، نعم، لان هي تعادل فصل كامل وعليها الدرجة الاكبر، لكن ماكو شيء اسمه اعتماد على نصف السنه. عندكم فصل اول وفصل ثاني ونصف السنه، يتجمع كل الدرجات ويتقسمن على ثلاثه، وهذا الموضوع شارح لكم سابقا بالتفصيل. نرجع ونذكر، لحد الان وزارة التربية الى هذه السنة 2024 لحد هذه اللحظة انه ما محدد الدخول الوزاري، ما متحدد بشكل رسمي. بالايام القادمة يتحدد ان شاء الله. هذا الشيء موضوعنا. موضوعنا احنا نتمنى لكم التوفيق ودعانا، العفو، دعانا لكم ان شاء الله بالنجاح، بما انه يوم غدا هو اخر ايام الامتحانات، وان شاء الله تكونون مستعدين الى حتى انه شوية تاخذون وقت من الراحة وبعدين تستلمون نتائجكم يا رب. وان شاء الله ندعي لكم احنا بالنجاح. وامتحانات نصف السنة هي مو هي مهمة جدا، مو فقط للطلاب اللي يردون يدخلون وزارة وكذا، لا، هي اصلا مهمة حتى لطلاب دول المراحل الغير منتهيه، لان كلكم تعرفون ترى امتحانات نصف السنة مثل ما قلنا لكم هي تعادل باعتبار فصل كامل، يعني تساعد الطالب اللي يريد اعفاء مثلا، هم ما تجمع فصل اول نصف السنة وفصل ثاني تقسم على ثلاثة تطلع لك سعي، وسعيك اذا كان فوق، اذا كل المواد مثلا فوق ال 85 السعي الكامل، وكل مادة معدلها فوق ال 75 وكذا، شارحين لكم بالتفصيل، تساعدك على الدخول، العفو، تساعدك على الاعفاء. كذلك انه ما يردون اعفاء كذلك هم بعدين تساعدك، يعني مثلا انت تطب سعياتك بالمواد نصف السنة تعادل فصل كامل، فقلت لك بعد جمع فصل او نصف السنة وفصل ثاني تقسيم على الثلاثة يطلع لك السعي. هم اذا موادك درجاتك عالية مو راح تدخل الامتحان النهائي كله راد لك درجات قليله وتنجح، يعني تدخل 70 تاخذ 30 من 100 تنجح، بعد التقسيم يطلع لك 50، يعني ناجح انت والى اخره. لذلك امتحانات نصف السنة هي جدا مهمه، ونعم نعرف تعبتوا بها واجتهدتوا بها ان شاء الله، لان تعبكم هذا اللي صار بامتحان نصف السنة ابدا ما راح يضيع ان شاء الله، وبعدين راح يساعدكم بدرجة كبرى على النجاح. كل التوفيق لكم يا رب. اطلع الفيديو، اشتركوا في القناه، وانتظرونا نشر الاشياء المفيدة والمهمه عن قريب ان شاء الله لكم، واخر الاخبار واخر القرارات. اطلع الفيديو، اشتركوا في القناة وانتظرونا.